كان الناس يحكوا لي ايش بدك في الملاكمه، ايش بدك تستفيد من الملاكمه، تعلمي لك شيء يستفيد منه بناتي. بالعكس الملاكمه استفيد منها كثير، وانا اليوم طموحي إن اطلع امثل شعبي الفلسطيني واشارك في بطولات عالميه ودوليه وارفع علم فلسطين في كل دوله بشاركها. انا كمدرب يكون عندي مركز للنساء فقط، على سبيل انه يكون الاول على مستوى فلسطين. والحمد لله كان من خلال كان عندي 40 بنت في حاصل. كنت انا يعني عندي شجاعه وعندي هدف انه انا بستمر. اخذت البنات على كذا نادي، اخذت مع الكورنيش، اخذت مع البحر، اخذت عادات وتقاليد الناس تقبلت المجتمع انه في بنات بيلعبوا بوكسينج كل حاجه. احنا كنا نلعب في حصل صغير ضيق جدا، كنا بس نتعلم فيه الاساسيات، ما كناش نقدر انه نجري ونلعب في اللعب الاساسي للملاكمه، ما كان في عندنا حلبه. بعد ما تطورنا فتحنا لاول مره نادي واسع وفيه اول حلبه في غزه، وصرنا نلعب بالقوانين الاساسيه ونشارك في ونلعب بتقنيه احسن وبفرغ طاقه سلبيه اكثر وبناخذ هواء اكثر. انا حبيت اني اعزز منها، اقوي منها، انه رغبتها امشي لها اياها. ما سمعت من حد. البنت لما صارت تلعب شوي شوية صارت تتكلم، صارت نفسيتها أكثر من أول كتير منيحة، صارت تجيني مبسوطة، تغيرت للأفضل.